السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم معايا مرة أخرى في قناتكم شهوة حنان أم بسمة. في هذا الفيديو نقدم لكم ملوي محشي أو ملوي ملح معمر بحشوة بسيطة جدا جدا جدا، ما تشحري ما والو، ما تهدبي راسك، وبطريقة جد مبسطة ورائعة جدا. غادي تعجبكم أكيد. تبعوا الفيديو للآخر، فرجة ممتعة. بالنسبه للمقادير فغادي نحتاج عندي نص كيلو ديال الفورص او الدقيق الابيض، معاه تقريبا واحد، يعني ما عبرتش بالضبط صراحه، وانما تقريبا كاس ديال القمح. كاس يعني ممكن تكتفيو غير بالدقيق الابيض، وممكن تضيفوا عليه واحد شويه ديال او القليل من الدقيق الاصفر او دقيق القمح. كيجي صراحه يعني كيعطيه واحد الحروشيه وكيجي زوين. وممكن كيف ما قلت لكم تستغنيو عن الدقيق الاصفر او دقيق القمح. هنا غادي نضيف واحد المعلقه كبيره كيف كتشوفوا، ما عمراش مزيان، يعني دقيق، يعني عفوا خماره او خميره الفوريه، معلقه كبيره ما عمراش مزيان. غادي نضيف عليها معلقه كبيره حتى هي ما عمراش مزيان سكر، وغادي نضيف عليها القليل من ماء دافي، نحركها شويه ونخليها تتفاعل شويه بما نضيف المكونات الاخرى ونعجن. نضيف ملعقه صغيره ملح، يعني عامره مزيان ملح. وغادي نضيف واحد نص معلقه ديال الثوم بودره اللي سبق لي وحطيت في القناه. ممكن تضيفوا معاه القليل من الهريسه، يعني نصف ملعقه صغيره من الثوم بودره اللي سبق لي وحطيت في القناه. وغادي نحاول نجمع دابا، نضيف الكميه اللي غادي تجمع لي العجين او الخليط او الدقيق. المهم انه راكم عارفين العجينه ديال المسمن او الملوي ما كتبغيش تكون يعني مرخوفه بزاف، تكون غير مجموعه. انا كيف ما شفتوا يعني لميت العجينه ديالي مزيان ودلكتها مزيان. يعني كيف ما قلت لكم ضروري تضيفوا غير كميه الماء اللي غادي يحتاجها الدقيق، ماشي تجريوها بزاف، وتدلكوها حتى تنشف وتخليوها ترتاح. هنا كيف ما شفتوا يا بنات، كنت خليت العجينه ترتاح من بعد ما دلكتها مزيان، خليتها ترتاح واحد نص ساعه او اكثر، يعني حتى تضاعف الحجم ديالها وديغازيتها، خرجت من هذاك الهواء. انا كنعتذر ما وريت لكمش هذه المرحله، وانما هي مرحله باينه، يعني مع تبرزت مع شي حاجه نسيت ما صورتها. يعني خليت العجينه من بعد ما دلكتها مزيان، خليتها ترتاح واحد نصف ساعه او اكثر، يعني غطيتها بواحد المنديل وخليتها ترتاح حتى تضاعف الحجم ديالها. من بعد ديغازيتها وخرجت منها 4 الكويرات كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه. كيف ما كتشوفوا بحال هكذا، ورشيتهم بالدقيق. غادي ناخذ اول وحده، رشيت سطح العمل بالدقيق، غادي نستعن بالدقيق والدلاك بحال هكذا. غادي نرشها بالدقيق حيت عندي اصلا ديجا العجينه مرخوفه شويه، وغادي نطلقها ما امكن حتى تولي رقيقه، يعني تقريبا بحال شكل ورقه البسطيله او غلط شويه. نحاول نطلقها مزيان، وقت ما طلقتها غادي نحاول نهزها ونعاود نقلبها ونطلقها مزيان حتى تعطيني واحد الدائره كبيره، ويعني تكون رقيقه كيف قلت لكم، تقريبا شبيهه بورقه البسطيله. نحاول معها بطبيعه الحال مره كنرش بالدقيق، كنولي نطلق، يعني كنخدم بها عادي كيف كتشوفوا. العجينه ملي كترتاح ما كتقطعش. وهنا غنكتفي بهذا القدر، غنكون ديجا ذوبت الزبده، نخدم غير بالزبده بوحدها. وعندي شرائح البصل قطعتها رقيقه، وعندي الثوم، غندهن بكميه من الزبده، كميه يعني تقريبا 2 معالق كبار حتى 3 المعالق. ندهن وجه ديال الدائره، وغادي نرش نضيف شرائح البصل الرقيقه، يعني عشوائيه. وغادي نضيف كميه يعني قليله من الثوم. بطبيعه الحال لكم اختيار انكم تضيفوا اي حاجه اخرى، ممكن تضيفوا الفرماج اللي هو غادي نضيفه حتى هو من بعد، غادي نضيفه.
ممكن تضيفوا الزيتون مقطع رقيق، ممكن على فكرة ديروا حشوة اخرى اللي هي تاخدوا الزيتون كحل تطحنوه او الزيتون الخضر تطحنوه وتضيفوا له الهريسه، كيجي رائع جدا. يعني ممكن تخدموا باي حاجه اللي هي بسيطه ما فيهاش شحري البصله، طيبي حشوه الكفته هذا، يعني كديري حشوه بسيطه بدون ما تلتجئي لهذوك المكونات الاخرى او الطرق الاخرى. هنا عندي كميه قليله من الزعتر، غادي نحكها بحال هكذا بين يدي وغادي نرشها بحال هكا على السطح. وكما قلت لكم ممكن نضيفوا هنا فرماج الموتزاريلا او الفرماج الاحمر. هنا نسيت في هاد الملويه الاولى نسيت ما درتلهاش الفرماج، من بعد غادي نضيف كيف ما كتشوفوني هنا. غادي نبدا نلوي، ما غاديش نلوي على شكل دائري يعني تجيني مدوره، وانما غادي نلويه بحال هكا. غادي ندهن شويه الزبده، وممكن ما تدهنيش بالزبده كاع، تلوي عادي حتى الاخر. هنا كيف كتشوفوا غادي نلوي، غادي يعطيني بحال شريط بحال صمطه، يعني تجيني بحال صمطه ما تجينيش بحال رولي بحال هكا مدوره. كنظن فهمتوني شنو قصدت. صافي بهذه الطريقه هذه نحاول نبسطها بحال هكا مزيان. وهنا في هذه المرحله غادي ندهن بالزبده مزيان، واحد المعلقه ديال الزبده صافي، وندير لها بحال شكل تقريبا محينشه. غادي نلوي بحال هكذا صافي، وغادي نحطها على جانب حتى نسالي باقي الكرات بنفس الطريقه بما يعني ترخف ليا شويه. ونوضعها في الطاوه مدهونه بالزيت ونبسطها مزيان وندخلها طيب الفران. نفس الشيء غنديروا لباقي الكرات. غادي تشوفوا معايا هذه الكره الثانيه ومن بعد نكمل وحدي. كيف ما كتشوفوا بنفس الطريقه يا بنات بسطتها او طلقت العجينه. نحاول مره نستعمل بالدقيق بالطريقه هذه صافي. غادي ندهنها بالزبده، غادي ناخذ كميه من الزبده مذابه وغادي ندهن بها الوجه ديال الدائره بالطريقه، يعني كميه لا باس بها كما سبق لي ذكرت. 2 ديال المعالق او ملعقتين او 3 ملاعق ديال الزبده بهذه الطريقه. صدقوني والله كيجي رائع، كنتمنى تجربوه. نوضع شرائح البصل المقطعه رقيقه جدا، وغادي نضيف كميه من الثوم. كيف ما قلت لكم ممكن تضيفوا الزيتون الاسود، ممكن تضيفوا الزيتون الاخضر مقطع رقيق. وغادي نرش كميه ديال الزعتر، ممكن تضيفوا الهريسه او الحرور او الشطه. هنا غادي نضيف كميه من الفرماج المبشور، الفرماج او فرماج احمر. غادي نضيف واحد الكميه يعني محكوك. كيف ما قلت لكم ممكن تضيفوا موتزاريلا. وهنا غادي ندلف بنفس الطريقه اللي لفيت بها الملويه الاولى، يعني ملوي سريع سهل يعني بسيط في مراحله، وحتى في الحشوه بسيطه، ويعني كيوجد دغيا. وممكن توجديه للكوتي ولا حتى للفطور في الصباح، يعني كيجي رائع وكيوجد دغيا صراحه، وكيجي زوين بزاف. كيجي فيه نوع من القرمشه وفي نفس الوقت كيجي خفيف، كيجي زوين بزاف صراحه. وغادي يكون احسن من ديال المقله، حيت راكم عارفين الحاجه ديال الفران يعني الفران كيشرب الزيت ولا الدهنيات اللي فيه اكثر من المقله. يعني المقله ضروري خصك تبقاي تضيفي كل شويه تضيفي شويه ديال الزيت باش يلا يتحمر لك الملوي او المسمن. فهذا صراحه كيجي محمر بزاف وكيجي ناشف، وفي نفس الوقت كيجي فيه واحد النوع ديال القرمشه خفيفه، كيجي رائع جدا صراحه. نعم بسطها بحال هكا. غادي نضيف كميه من الزبده باش ندهن بحال هكا الوجه ديالها او السطح ديال هذا الشريط. ومن بعد غادي نلفو بحال شكل محينشه. كيف ما قلت لكم غادي نوضع تقريبا ملعقه كبيره هنا، غادي ندهن بها الوجه. ومن بعد غادي نبدا نلف وصافي. باش ما نطولش عليكم فيديو حبيباتي، غادي نكمل الكريات اللي تبقات بوحدي. ومن بعد غادي نشعل الفران، نديرو يعني تقريبا درجه حراره 200 درجه، يعني حتى يسخن. باش شعلت الفران خليته كيسخن مزيان ودرتو على 200 درجه وشعلت غير لتحت.
هنا غادي نبسط الكره الاولى، واخا تشوفوا مثلا شويه البصله خرج لكم هكا ماشي مشكل، تحاولوا تبركوا ليها حتى تدخل ترجع بلاصتها. هنا غادي نبسطها مزيان وما نخليهاش تاني رقيقه بزاف. كيف ما كتشوفوا السمك ديالها بحال هكذا، يعني طالع شويه، ما نرققهاش بزاف. هنا نشد الثانيه غنديرها حدا اختها بهذه الطريقه، وغادي نشد واحد كيغلون في الاخر، غادي ندير به ثقوب يعني خفيفه ظريفه، يعني نديرها ثقوب عشوائيه، ما غاديش نكثر. وحتى لما درتيش ثقوب بها ماشي مشكل، المهم غير باش ما يجيش منفوخ وغليظ بزاف. غادي تبسطيها شويه بحال هكا وديري بها ثقوب خفيفه عشوائيه. وغادي تدهني الوجه ديالها بالزيت، ممكن ترشي كيف ما قلت لكم، غادي ندير ثقوب خفيفه بحال هكذا عشوائيه. ممكن ترشي الوجه ديالها بالزنجلان كيف ما درت، كيجي صراحه زوين بزاف وبنين بهذه الطريقه. غادي نرشي عليه دابا شويه الزنجلان، ممكن ترشي شويه البافون، ممكن تخليه بحال هكا كيف ما شفتوا بحال هكا. رشيت شويه الزنجلان وبسطو باش يدخل داك الزنجلان في العجينه. وغادي ندهن الوجه ديالو بشويه الزبده او الزيت عادي، يعني نعمر ايدي شويه بالزيت وندهن الوجه ديالها غير باش يجي محمر. وغادي ندخلو الفران ديجا سخون مزيان على 200 درجه، نشعل عليها غير من التحت حتى يتحمر، عاد نشعل عليها من الفوق، كيجي صراحه بنين بزاف وخفيف بهذه الطريقه. كيف كتشوفوا حبيباتي الملوي ديالنا ديال الفران كيجي رائع رائع بزاف. وحده منهم كيف ما شفتوا رشيتها من بعد بشويه الفرماج، كيف كتشوفوا كيجي رائع جدا، كنتمنى تجربوه. كتشوفوها عن قرب بهذه الطريقه. هذه رشيتها في حتى تحمرات، ورشيتها بشويه د الفرماج من الفوق. الا بغيتو ديروا بحال هكا ولا بغيتو ديروا بحال هكا، انا عجبني صراحه بالزنجلان، شكله ومذاقه كيجي رائع. وكان هذا هو الفيديو ديالنا، كنتمنى نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تجربوه، تردوا عليا بتعليقاتكم اللي دائما كتحفزني وكتشجعني. نوريكم واحد شويه منه، كنظن الكاميرا بعيده ديما كنسى الكاميرا وكنبقى نصور. المهم بغيت نوريكم واحد شويه زعما كيفاش جا. صدقوني جا رائع رائع جدا، كنتمنى تجربوه، كنتمنى تردوا عليا بتعليقاتكم اللي كتحفزني وكتشجعني. صراحه عجبني، عجب افراد العائله. تبارك الله عليكم حبيباتي، ما تنساوش اللي اول مره يزور القناه ديالي تابوناو معايا ويخلي لي لايك الفيديو اذا اعجبه الفيديو. كنتمنى لكم كل خير، تحياتي لكم جميعا، مع السلامه.